عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة 426. ونحن لازلنا في قصة يوسف في عنوان يقول كفار مصر في عهد يوسف خير من المصريين اليوم. كان هناك ملك، وبنقول إنه ملك هكسوسي من الهكسوس، والملك صحي وشاف حلم. شاف إيه؟ شاف 7 بقرات نحاف قوي بياكلوا في 7 بقرات سمان قوي، وشاف 7 سنبلات يابسات بياكلوا في 7 سنبلات خضر. يعني السنوات السنابل اليابسة بتاكل السنابل الحلوة التخينة، والبقر 7 بقرات النحاف بياكلوا في 7 بقرات السمان. هنا هندخل على موضوع الرؤى. الجماعة المفسراتية بيقولوا لك ان الرؤيا لا يراها الا الصالحون. طبعا ده كذب. الرؤيا يراها الصالحون ويراها غير الصالحين، والانسان طول ما هو موجود عايش هو معرض ان يكون صالحا وان يكون كذا. يعني كان اهم شيء في المحصلة في النهائية اذا مات بيتعرف بقى اذا كان من اولياء الله الذين خافوا عليهم ويحزنون تبشروا الملائكة بالجنة، او اذا كان من اولياء الشيطان تضرب الملائكة بالشلوت. وده موجود في سورة الانفال وفي سورة محمد. لكن المهم ان مفيش فيه بقى ان الرؤية الصادقة يراها الناس الاول. الكلام ده كلام فارغ. والدليل هنا في قصة يوسف عليه السلام. يعني يوسف وهو نبي، هو كان صغير، شاف رؤى ورؤية تحققت. لكن في عندك 2 مشركين صاحبي السن، رأى كل من رأى رؤيا والرؤيا تحققت، يعني رؤى صادقة. وعندك هنا الملك أيضا رأى رؤيا، والملك ما هوش كان راجل مؤمن بلا إله إلا الله، لكن راجل كافر وكافر قوي يعني، وبرضه تحققت. إذا بقى الرؤيا الصادقة ليست قصرا على الصلاح أو غيره، ولكن هي تحدث للإنسان سواء كان مؤمنا حقيقيا تقيا أو كان نص نص أو كان كافر. الملك هنا رأى رؤيا، شاف زي ما قلنا 7 بقرات سمان يأكلون 7 عجاف، و7 زبرات خضر يأكلون 7 يابسات. وقال يا ناس، يا أيها الملأ الحاشية بتاعته، افتوني للرؤيا إن كنتم للرؤيا تعبرون. يعني كنتم بتفسروا الرؤيا قولوا لي، يعني يا عطارين دلوني. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف، و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات، يا أيها الملأ ائتوني في رؤياي إن كنتم من الرؤيا تعبرون. الفرق هنا بين الملك الهكسوسي وبين فرعون بتاع موسى فرق كبير جدا. يعني فرعون كان الملأ بتاعه بيفكر له في اللي يحبه، مش بس يسمع كلامه، لكن ده هو يتنافس في أن يقول لفرعون ما يحبه فرعون. زي الملأ بتاع السيسي دلوقتي، يفكروا ايه اللي يرضي السيسي في مجلس الشعب او كذا وكذا ويعملوه له مقدما. الملك الهكسوسي غير كده، يعني كانت له نفس النفوذ ونفس السلطة، لأن كما قلنا مصر في ذلك الوقت كانت مقسمة إلى مقاطعات، وكل مقاطعة عليها أمير ويدينون بالولاء إلى الملك الموجود. لكن في عصر الرعامسة كان فرعون هو القائد الأعلى وهو اللي ماسك كل حاجة وحكم مركزي إلى آخره. من هنا بقى ان الملأ بتاع ملك مصر في عهد يوسف لما قص عليهم القصة قالوا له يعني أضغاث أحلام، انت بتخرف. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. يعني احنا ما نفهمش، انت أضغاث انت يا راجل بنام وتغطى بلا دوشة. في الوقت ده كان الساقي بتاع الملك موجود،
وتذكر بقى يوسف، وتذكر يعني لما قص على يوسف الحلم بتاعه، فيوسف قال له هيحصل لك كذا، هو حصل له كذا. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فارسلون. وادكر أي تذكر بعد أمة. كلمة أمة في القرآن الكريم تدل على مجموعة سنين، زي ما هنا ذكر بعد أمة تذكر بعد عدة سنين، أو تدل على مجموعة صفات، إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن مشركين في أواخر سورة النحل، أو تدل على مجموعة أشخاص، لما موسى ورد ماء مادا وجد عليه أمة من الناس يسقون. وتدل على الأمة الصالحة اللي هي أمة الأنبياء في كل عصر مع اختلاف الزمان والمكان. يعني ربنا خاطب الأنبياء والنبيين في سورة الأنبياء وفي سورة المؤمنون إن هذه أمتكم أمة واحدة. المهم وقال الذي نجا منهما وادكر يتذكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله. أنا هقولكم بالظبط الحلم ده تأويله إيه، فارسلون ابعتوني. يعني يروح ليوسف في السجن، وراح ليوسف في السجن وقال له يوسف أيها الصديق، يعني الذي تصدق دائما، أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. يعني يوسف يا صديق أفتنا ب7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر يأكلهن يعني 7 يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. ففسر له الحلم. قال تزرعون، طبعا مصر هي منطقة الزراعة، تزرعون 7 سنين دأبا. يعني مش فسر الحلم بس، ده فسر الحلم ووضع لهم الحل. قال ان انتوا هتزرعوا 7 سنين دأبا ورا بعض، لان هيجي بعد كده 7 فيها النيل بينخفض ومجاعة. فايه الحل؟ تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم اللي تحصدوه فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. يعني تاكلوا منه شوية والباقي تخزنوه في السنابل بتاعته، مش يعني مش تغربلوها أو يعني لا، لأن السنابل ذاتها هي اللي بتحفظ حبة الرز أو حبة القمح أو حبة الشعير. فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد، يجي بعد كده 7 سنين مجاعة. في ال7 سنين المجاعة دول بقى اللي انتوا ادخرتوه في ال7 السنين الرخاء هتاكلوه بقى. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسن، إلا شوية من اللي انتوا بتوفروه. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. بعد كده يجي عام رخاء فيه خير كتير والناس بقى ياكلوا كتير ويعصروا بقى زي ما هم عايزين إلى آخره. إذن هو بقى لم يقتصر على أنه يفسر الحلم، وإنما وضع الإيه، يعني وضع الاستراتيجية، إن أنتوا 7 سنين الرخاء تاخدوهم تاكلوا شوية منهم والباقي تخزنوه وتخزنوه في السنابل بتاعته. وبعد كده لما تيجي 7 الشداد فتبتدوا تاكلوا من الخزين إلا يعني شوية تخلوها للزمن. ومن بعد كده سيأتي عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. فالجرع ده رجع للملك وقال له بقول كذا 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 كذا. الملك راجل عاقل، قال لك لا، ده الراجل ده يعني مش مجرد ان هو بالتعبير بتاع الصوفية مكشوف عنه الحجاب بيعرف الغيب، ده هو راجل عاقل جدا وبيفهم. لا هاتهولي انا عايزه. احنا طبعا داخلين على 14 سنة 7 سنين كذا و7 سنين كذا، انا عايزه ده. نتوقف مع هذا ونكمل في الحلقة القادمة. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي موقع هذا القرآن،
وفي قناة أهل القرآن لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.